السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير على خير، وكاع الاهل والفاميليا والوالدين والوليدات وكاع العالم ان شاء الله. نتمنى اليوم يكون ان شاء الله بخير. كما عودتكم كل خطره ما نجيب فيديو. اليوم اخر نهار تاع الصوم تاعي، صافي اليوم نهار الجمعه. ان شاء الله يكون مبروك، يكون جمعة مباركة على كل المسلمين إن شاء الله. وكما اليوم لو جور التالي تاع الشهر تاع رمضان، صافي غدوة عندي العيد إن شاء الله. لا يجعل أيامكم حتى نتوما عيد. صافي كملت الشهر، اليوم كملت الشهر. والحمد لله، نحمد الله ونشكره على هاد الصحة اللي رجعها لي. نحمده ونشكره، نحمد الصباح وعشية ونصرها كل وقت. وكما كتشوفوا ريتاج توجور راها عندي باسكو راهم لي فاكونس. هيا وينا. Salut, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je fais encore une vidéo. J'espère que ça va vous plaire et on va vous présenter les ingrédients. ان شاء الله. نقولوا بسم الله. قدميتي يا شباب عندي. On va faire une génoise. Oui. Et en fait, c'est un peu comme la dernière fois, comme on a fait. شويه تشبه لها ما يمشي كاع حتى تما. باغي نخدموا كيما شغل لا طاخت كيما اللي ينباعوا، ماشي كاع كيما اللي ينباعوا، كيما اللي نقدروا نشروهم. نديرهم في الدار سي ميو باسكو ليلى وليداتي كاع يجوا. وديجا دوك نوريكم لي كادو اللي جابوهم لي. صافي تاع العيد جابوا لي دي بتي كادو باسكو فرحوا بيا وليداتي اللي بديت نصوم، باسكو صافي على بالكم 4 سنين ما صمتش. كنت نخرج الفطره وكاع مي ربي رد لي صحيحتي. هذا دين لازم نرجعه، وباغي نصوم نفطر غير نهار ولا يومين، نعاود نولي للشهر الزوج ان شاء الله. ان شاء الله ما نحبش حتى يدخل علينا رمضان. الله يجعل يدخلها علينا بالصحه والستر. وعلموا وليداتكم البنات الصوم. ميم هنا في فرنسا كاين لي شي بنات يقول لك نو انا وليداتي كاع ميم ريتاجه عملوا صامت وخوها صام، ووليداتي كاع اللي يصوموا كاع الشهر تاع رمضان، باسكو من الصغر نخوفهم. الانسان لازم يخوف ولاده باش يقعدوا يصوموا، ما يقولوش نو انا في فرنسا انا ما لازم الانسان يشد في دينه. واللي يشد في دينه على بالكم بلي كي تشدي في الدين تكملي طريقك تكون ان شاء الله كامله بالخير. والانسان اللي ما يكش في الدين الله يحفظه، الله يجيب الخير هذا مكان، والله يوصلنا ويوصلكم ان شاء الله. بريميرمون عندنا هنايا 4 تاع البيض راكم تشوفوا. نسيت الفرفاره، جيبي لي 2 تاع الفرفاره وحده لافاني بنتي تما في لابواط. هنا كاين 4 تاع البيض، وهنا كاين كاس تاع السكر، وهنا كاس تاع لا فارين. وكندير البيض هنا نديرها في الباتور باش يخلط، ونزيد مع السكر. وقعدوا معايا دوك نوضي نجيب لقيتيهم صحيتي بنتي. شكرا. هاي هادي شحال فيها 7 وي صافي 14. وديروا وحده تاع سكر فاني. نبداو. استني شوفوا البنات، بغيت نقول لكم واحد النقطه قدامنا. نبدا لي كاطو هذا كي تغسلوه يكون مغسول، ما تخلوش فيه هذاك القطره تاع الماء، باسكو هذاك الماء اللي يكون لاصق هنايا ما يخليش الجينواس تطلع. كي تغسلوه مسحوه بالبابي ولا بسيرفيات تاع لا كويزين، وعاده وديروا فيه البيض. راني درت هنا البيض، ندير قرصه تاع الملح. Une pincée, mettez pas trop parce qu'après ça va pas monter. ونديروا قرصه. ونديروا السكر. On va commencer. ديري ما ديريش بالفور ديالك. Tu mets plus fort.
وهاد البلاعه كيديروا لا فارين ديروها باش ما تطلقلكمش هذيك لا فارين فوق ميم هو باش يقعد لكم نو نقصيره شويه. هذه سي ميو كي ديروها هنايا ماذا بكم كي تشرو الاخر ديروا مع هاد البلاع باسكو ما يقعد لكم نقي. Comme ça, quand vous enlevez, c'est pas obligé de vous arrêter tout. Du coup, on rajoute du sucre. Vas-y, là, je pense que tu peux. نديرو معاها وحده تاع نديرو وحده تاع لافاني ودوك نزيدو له ونخلوها تطلع كي تطلع راني نعاود نرجع معاك. Là, regardez, c'est devenu tout mousseux. دوك نديرو فيها لا فارين. Ouais. بس نديرو لها البلاعه باش Et on met... ها On met pas tout direct. سمي عاودي C'est bon? Ouais. Et tu mets... وعندها هذه نديروها لها هنا باش كونكوال كي تدفي هذه من ملقيه كي تشوفوا فيها كي ترمي سي فيرمي كي ترمي فيها لا فارين تهود ديريكت. جيبي لها كوير بنتي. Une grosse ou une petite? كبيره جيبي. En fait, ça, ils ont fait ça pour votre sécurité parce que parfois la cuillère elle tombe, parfois vous mettez avec les doigts, votre doigt se coupe, voilà. Même la farine باش ما تطلعش الفوق. Ouais, voilà. Pour comme ça, quand ça se mélange, il n'y a pas toute la farine qui ressort. Même هو يقعد نقي. ها هو وين شوفي راه عندي راه قاعده نقي. Et aussi rajouter petit à petit, mettez pas tout direct. Et mettez pas en mode trop rapide parce qu'après le truc ça va devenir tout liquide. Et ici on a 2 œufs pour faire la crème. Regardez là, c'est bon. Ça c'est bon. Et regardez là, c'est toujours gonflé. Genre, c'est pas liquide. Ah oui, de l'autre côté. هاتي لي حاجه باش نحط بنتي. اليوم كما قلت لكم البنات اليوم اخر يوم تاع رمضان. Ça c'est bien. هاتي معليش. On va déposer sur le verre. Là, c'est bien. Là, regardez, on va renverser. Bismillah. Et aussi, en fait, là, dans cette recette, on a mis de la levure chimique. Du coup, ça va gonfler. C'est pas comme moi la dernière fois. الخطه اللي فاتت ما درناش فيها لا ليبر. Et là aussi, je vous conseille, quand vous avez tout vidé, de taper. Parce que s'il y a un endroit où c'est pas rempli, bah, ça va gonfler. Et du coup, ça va vous faire un trou en plein milieu du gâteau. Et aussi, essayez que ça soit de la même hauteur. Parce que sinon, ça fait une pyramide. Là, on va le mettre au four, comme la dernière fois. تعرفي تقدي الفوق. Oui. هي روحي قدي الفوق. ديري 180 وديري مع الفونتيلاتور. اوكي.
قلتي لي 25 minutes. وي 20 مينوت وي. ها هو وين البنات دوك ندخلوه في الفور ونخدموا لاموس. الواحد يتاج هاكي بنتي ديريها في الفور. Vous allez m'entendre taper par terre, c'est normal parce que... وي دوك ديريها بنتي في شوفوا البنات راني دخلتها في الفور. بغيت نوريكم هذا تاع الحليب ميم هذيك لاموس تاع النسكافيه تجي فيها ديروا هنا الحليب الماء والنسكافيه والسكر وخصبه وتقعدوا هكا ديروها. لاموس هذيك تطلع تاع النسكافيه اللي ما عندهاش هذا يدير فيه هذا. انا موالفه ندير فيه هذا كي نكون باغي باسكو هاد لاموس ميم تجي في الحليب تخلطيها بالقهوه بالحليب تجي واحد لاموس هكا من الفوق وديريها في القهوه. هاد الغراف هذا تاع الحليب تاع الصفايه فاني نعمرها هنا ونقعد نضرب هكا ميم الحليبه نديروا الحليب حاميه وحده وتقعدي هكا تخلطي يطلع يدير لاموس. J'ai déjà essayé. درتيها وين داركم هنا في هاد لاموس نديروا كاس تاع الماء. ها هو وين فنجان. بسم الله. معليش هذاك نديروا وحده تاع نسكافيه هكا. ايوا Et après on mixe fort ou doucement? Non doucement. عاود السكر كمل. جيبي لي الاخر جيبي ولا جيبي هذاك تاع البودر. وي شو السكر. Ça marche avec? شهر سيوبي. Ouais, qui tente à rien. نديرو تاع السكر بودر نكمل ليه. Pas mettre ça parce que nous on va essayer avec le sucre glace. درت قد مغرف تاع سكر كلاص. جيبي لي مغرف بنتي روح جيبي مغرف صغيره. Oui, je sais. عندك هذيك الساكات عند رجليك خي ما يطيح. نوضي بنتي نوضي. ابخي كي تطلع لاموس راني نعاود نرجع معكم. هاد لاموس كيما اللي نديروها في القهوه ولا ديرها في لاكريم ولا ديريها مع الحليب ولا ديريها مع اي حاجه. Là on va démarrer. Et aussi mettez pas trop fort. Parfois ça prend du temps, parfois ça prend pas de temps. هذه كيما هنايا نداري نديرها هنايا ونخلطها ديري لاموس ولا بالميكسور اوسي بهذاك تاع Ouais, le truc là pour mixer, je sais Ouais. pas quoi. الميكسور تاع الحريره هذاك فاني تقدري تطلعي به هاد لاموس. Et aussi la mousse, vous pouvez faire d'autres mousses. Hein. Vous n'êtes pas obligé de faire au café. كل واحد وكما يبغي. انا بغيتها بالقهوه اليوم انا عيانه اليوم بزاف. زيدي لها شويه كي تطلع نعاود نرجع معكم البنات. Là, regardez, c'est devenu tout mousseux. Ça a même changé de couleur. Regardez, ça fait comme une mousse de meringue. Regardez. Vas-y, tourne-le. Normalement, quand vous faites ça, vous faites sur la tête de تقلعي هذه بنتي. هاتي Le gâteau, il est bientôt prêt. هاكا عاودي ركبيها. هاي البنات راني فرغتها في هذه. هاي وين Là, on a pris de la comme le tien, mascarpone. On a pris de la mascarpone. On va la verser. Il y a l'eau, il faut pas la mettre. ديريها هنا. معليش هاد الشوكولا هاد لاكريم معليش خلوها معاها معليش ما يشقش تغسلوا تعاودوا. نو ماشي كيما هكا. واخا نوريك. Fais gaffe, ça va tomber. واخا
Ah ouais, toi t'as plus. Ouais. Voilà, regardez. ندي هادو لا كويزين. On va mettre du sucre glace après. نديرو كاس السكر. Et là on va mélanger. وخيد C'est pas bloqué. بلوكي هو. يا غير بشويه باش ما بس مانيش داير لها هذيك البلاعه تاعها. On vous reprend après. J'ai dit on reprend après quand ça devient mousseux. شوفوا البنات سمحوا لي انا حسبت راني كاميري. انا حسبت درت الفيديو ما ساعه كان هو كان طافي حتى كي كملت الكاطو كاع هواوينه راكم تشوفوا فيه. هي نورمالمون يجي من الفيلي تاع اللوز وجي انا ما عنديش عندي غير هادو بيتو شوكولا. وي عندي هادو تاع الشوكولا وعندي شويه تاع الفيرميسيل درته غير نقطع الريتاج ونشوف واش تقول. بسم الله. هو نورمالمون تخلوه شويه يبرد أو فريغو. تخلوه فريغو. نسيتكم البنات كي طيبوه في الفور تقسموه اون دو. وي اون دو مواتي الاولى والزوجه وتسقوه. انا درت الحسل وعصرت شويه تاع التشين وهذا مكان. درت الحسل وشويه تاع درت 3 حبات تاع تشينه ودرت 2 مغارف تاع الحسل الحر وخلطت. هي نورمالمون ديري السكر واللين وانا درت التشين والحسل وسقيت لي دو مورسو الاولى والزوجه. Et dans la première aussi, on a mis de la crème mascarpone avec. En fait, ça a bien marché. Attendez. Montre-le ici, ça sera plus. جبتي هذه شويه بنتي هاد لا ها هو كي جا البنات. Dedans, il y a la crème. كاين لا كريم ها هو وين جايب بنت القهوه. هي نورمالمون تخلو شويه القهوه باش تشد روحها. دوها في فريجيدير هاكي كولي بصح. انا صايمه كولي تشوفي وعطينا الخبر. ليه Ouais. شباب شكرت العروس شكون امها ولا اختها. شوفوا البنات كي جا. En fait, il est tout léger dedans. يجي خفيف يجي كيما حنا نقولوا له الباتيسري كيما الباتيسري تاع لي ماغازا. ها En fait, il y a le café et le mascarpone dedans et il a un goût de fromage. وي Du coup, on a l'impression que c'est du lait au café. وي هذا بنت القهوه. Ouais, voilà. نجيب بنت القهوه فيها وين. Et les pépites au chocolat au-dessus, c'est super bon. هي نورمالمون كاين اللي يدير كل واحد اللي عندك في الدار كاين اللي يدير له اللوز كاين اللي يدير له الكوكاو البيستاش. انا عندي بصح الرحى ما Ouais, y a pas. بغيت نطحن شويه تاع البيستاش باش ندير صح الرحى ما باش تخدم لي مش عارفه مالها. وبهذا الشيء نقول لكم البنات صحه فطوري واللي راه صايم صحه فطوره. ونوريكم الطاجين اللي درته بال Il y a plusieurs trucs. حتى تشوفي دوك نجيب الطاجين نوريه لهم. Attendez. ها هو البنات الطاجين اللي درته اليوم الفطوري. عاد يفور. درت فيه اللوبيا كريني ودرت الدجاج وبطاطا شويه خضره بالخضره حامي. Ouais, c'est chaud. وي Et aussi, je vous conseille de pas le mettre sur une serviette, ça colle. وي ديرو فوق باسكو Il y a des pommes de terre, des haricots verts, de la viande. لا فيوند والفيوند داشي. هذا هو فطوري تاع اليوم. ندير شويه جو تاع
اي حاجه اللي تكون عندكم فاكهه ديروها، واللي مريض بالاستوما كما قلت لكم جاك شباب ريتاج. ريتاج قالت لي اليوم باغي نصوم معاك، قلت لها نو، قلت لها والله ماني قاده بنتي قعدي باش تمدي لي وكاع، وحتى الخطره واحده اخرى وصومي. قلت لها اليوم ما تصوميش، تا لي جو واحد اخر ان شاء الله باذن الله وصومي بنتي. ما بالك نهار الاثنين الا كانت هنا تصومي معايا الاثنين ان شاء الله. وبهذا الطبق وبهذا الحلوى نقول لكم البنات دمتم في رعايه الله وحفظه، وان شاء الله يكون نهار مبروك عليكم وعليا، وادعوا لي ربي ان شاء الله باش نكمل هاد الدين تاعي، باسكو راه ثقيل فوق ظهري. باقي لي شهرين نصومها، باقي لي صافي كملت شهر وباقي لي شهرين. وي باقي لي 2 موا ان شاء الله باذن الله، ونطلب الله ان شاء الله باش يعطيني القوه ونكمل هذا الشيء الدين. ونقول لكم الحمد لله الحمد لله الحمد لله. مع السلامه البنات. Au revoir. Je vous conseille, abonnez-vous, partagez et si ça vous a plu, commentez la vidéo. ونسيت البنات تسمحوا لي باش التالي نقولها. لا غو بلونش اللي درتها في المسابقه، اي بلاد، لا تونس لا مصر لا العراق لا اي واحد من اي جهه نبعثها له، ماشي غير المغرب والجزائر باش يشاركوا في هذه المسابقه، اي بلاصه ميم هنا في فرنسا اللي يبغي يشارك مرحبا. ومع السلامه البنات. Au revoir.